اول حاجه بقى يا جماعه هنعجن العجينه. ماشي، يلا. ادي احنا نخلنا الحاجه هون، نخلنا الدقيق. هنحط عليه معلقتين ملح، معلقتين عشان ده كميه ملح عجين، يبقى هنحط ملح، واقوم مقلباه ببعضه. ماشي يا جماعه، بسيط جدا العجين، بسيط جدا. واقوم حاطه له ميه. طبعا هحط ميه شويه شويه، مش هحط الميه مره واحده. اهو جماعه المبتدئين كل حاجه سهله وبسيطه، ما تخافوش واعجنوا، ولو باظ مره التانيه مش هيبوظ، كلنا اتعلمنا كده. اهو يا جماعه، اهو يا جماعه، حطينا الميه زي ما قلت لكم، الميه واحده واحده. لما اعوز هحط اهو واحده واحده، مش بحط كميه. اهو هو العجين يغلبك، اغلبيه انت. اهو يا جماعه، واحده واحده مع بعضها. اهو هوريكم بقى النتيجه في النهايه. هفضل اعجن لحد ما اسيبه بقى امتى. يلا يا جماعه بقى، هنحط الخميره. اهو عجننا فيها لما بقت كويسه اهي، هنحط الخميره ونعجن شويه. اهي حته خميره فوريه او بيره اي حاجه، هنحط لها شويه ميه كده قدامكم اهو، وهندوبها. هنفضل وراها لحد ما تدوب، مش هنخلي فيها اي حاجه. اهو يا جماعه، اهو هدوبها بقى، اهي دابت اهي، واقوم رشها على الخميره، على العجينه. اهي الخميره دابت اهي، اهي ما بقاش فيها حاجه خالص اهي. مش هسيبها بقى تخمر ولا اي حاجه من دي، لا هي هتخمر في العجينه. اهو يا جماعه، واقلب بقى. وادوبها كده اهو. اهو يا جماعه، ولا لابس ولا لين اهو. اهو جميل جدا اهو. اهو لازم يبقى عجينك حلو عشان عيشك يطلع حلو. اهو اهو يا جماعه، حاجه سهله جدا وبسيطه. اهو هنلمه بقى ونسيبه يخمر بس كده. اهو يا جماعه، الصلاه على النبي اهو، بسم الله ما شاء الله، خمر اهو، ملا الطبق. ماشي، جبت فيه طبق تاني اهو، جبته وهحط فيه قدامكم اهو سقطه زيت. ليه بتحط زيت؟ عشان الرغيف يلمع ووشه يبقى جميل كده وتحفه. اهو وهقطع بقى، هبل ايدي كده، هبل ايدي كده بالطبق كده. ماشي، دي اللي هعمل بيها والايد التانية، الايد التانية هعمل بيها العجين كده. قطعت على قد ايدي اهو، اقوم حاطه دي كده. ده التقطيع الجماعه المبتدئين اهو. اهو يا جماعه، واقوم حاطه تاني، اعيد اللي عملته، هبل ايدي بالطبق، واقوم حاطه ايدي في العجين كده اهو، ومقطعه وعامله كده. اهو يا جماعه، صغير وجميل وتحفه هون، وبالهنا والشفا. وما تنسوش يا جماعه تحطوا اللايك وتشتركوا لنا في القناه وتدعمونا. هقطع بقى كل العجين بهذا الشكل الجميل ده كده اهو. حاجه سهله مش صعبه، لو استصعبتيها مش هتعرفي تعملي حاجه. اهو يا جماعه، حاجه سهله ازاي. وسع ما زنقش علشان ما يلزقش في بعض. اهو يا جماعه، يلا هقطع بقى كل الكميه وارجع لكم تاني. راحه شويه رده اهو، واشيل الرغيف كده، بمسك كده وبسحب لجوه، بسحب بايدي كده لجوه. اهي اهي، سهل ازاي وبسيط ازاي اهو يا جماعه المبتدئين. اهو حاجه سهله مش صعبه خالص اهي. اهو يا جماعه، اهو اهو، وبرق كده كده اهو. اهو يا جماعه، اهو سهل جدا وبسيط، هترفعيه وتنزليه اهو، سهل وبسيط اهو. اهو بالصلاه على النبي، بالصلاه على النبي
تنسوش يا جماعه تحطوا لايك وتشتركوا في القناه. هرمي بقى في الفرن ازاي اهو، هحذف كده واسحب بالمطرح ببدا. وما تخافيش واعملي وخشي مطبخك واعملي اهو يا جماعه. هنعمل تاني اهو على النبي اهو. بتستنى يا ست. الصلاة على النبي اهو. العيش طالع تحفه وجميل اهو. اللي عايز يا جماعه عيش يقول لي في الكومنتات. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي يعني اهو يا جماعه. حاجه تحفه، حاجه جميله اهو. ادي العيش بتاعنا الجميل التحفه بالهنا والشفا عليه على قلب اللي ياكل.